مرحبا أصدقائي، أهلا وسهلا فيكم في قناتي قناة سعيد أحمر دقنو على اليوتيوب. Audio Jungle. Audio Jungle. منتخبنا يحقق الهدف المطلوب من مشاركته في كأس آسيا اللي عم تقام حاليا في قطر، وهو التأهل للدور الثاني في تاريخ سوريا. هاي المرة الأولى اللي تأهل فيها منتخبنا مثل ما الكل يعرف. طبعا نحن في يعني هذا الفيديو أحب نشجع إنه الجماهير السورية بأنه الهدف تحقق. يعني اليوم منتخبنا حقق هدفه، حقق الهدف المطلوب، هو التأهل للدور الثاني للمرة الأولى في تاريخ سوريا. المباراة القادمة أكيد راح تكون صعبة مع المنتخب الإيراني في دور 16. المطلوب يا شباب بأنه نشجع اللاعبين، نشجع الكوادر. الهدف المطلوب تحقق. اليوم نحن كل ما نمشي خطوة في البطولة هذا بلوس لنا، يعني يبقى بلاس لنا للمنتخب، يبقى خبرة، اكتساب خبرة، اكتساب احتكاك. فلا نعمل ضغط على اللاعبين وعلى الكوادر، الهدف تحقق. خلينا نكون واقعيين كمان شوي، يعني مطلوب الواقعية انه في التعامل. منتخب بصراحة تغير شكله 360 درجة. كان منتخب عم يخسر مع اليابان بالخمسة، وبشق الأنفس عم بيفوز على كوريا الشمالية. الفريق بصراحة يعني متواضع، ما راح نقول ضعيف ولكن فريق متواضع، إلى منتخب عم بينافس وعم بيقارع ند لند مع أحد كبار آسيا، منتخب استراليا، والمنتخب الأوزبكي اللي متطور كتير. منتخب الهند كنا مسيطرين، وواضحة يعني الأفضلية لنا كانت. المنتخب بشكل عام مع دخول اللاعبين الجداد المشاركة الأولى بين الفارق. يعني عم نشوف بعض الاصوات، مو الكل، بعض الاصوات الانتقادات لازم كمان هي تتوقف عند حدها، بانه المنتخب تغير شكله. يعني اختلاف كلي بمشاركة اللاعبين الجداد او المحترفين من لاتين امريكا ومن السويد من اوروبا. هون هو المعنى الحقيقي للاعب المحترف. نحن ما عم نقلل من اهمية اللاعب المحلي. اللاعب المحلي كمان له كل احترامه، لكن هاي امكانياته. صار سنين عم نجرب مع اللاعب المحلي وما عم تمشي الامور وما عم تنجح، في عوامل كثيره. ما يعني نحن مو في صدد الكلام عنها، ولكن كل المطلوب بانه منتخبنا نحسب حساب اليوم. منتخبنا كل ما يلعب مباراه زياده في البطوله يعني شيء احتكاك وبلوس له هو، ويعني مشاركات وكسب خبره. هذا هيك اللي بدنا نحسبها بهالطريقه. طبعا نحن نتمنى انه منتخبنا يصل لابعد نقطه في البطوله، ولكن خلي يكون كمان ذكرتوا واقعيين. اهم شيء انه نشجع المنتخب ونكون معه، لان بصراحه هيكتور كوبر عم يبني فريق، او عفوا عم بيطور فريق بادوات جديده. اللعيبه عملوا فرق، يعني لازم الكل يعترف هالشيء. اللاعبين الجداد اللي دخلوا ومع انه اول مره عم يلعبوا مع المنتخب يشاركوا عملوا فرق. فالمفروض نحن نشجعهم. وهذا المستوى تبعا، يعني انا سبق وكتبت في اكثر من صفحه سوريه، مستوى اللاعب السوري المحترف او المغترب القادم حفز اللاعب المحلي لحتى يطالع افضل ما عنده. وشفنا مؤيد العجان مثل ما كان الكل قال وحكى عنه بانه اعاد اكتشاف نفسه. مؤيد العجان، عبد الرحمن ويس اداؤه متطور، صار في عنده حافز انه يلعب. في معه ايهم اوسو سند له، يعرف سند له. هو ثائر كروما نفس الشيء تطور. يعني عم مثل الجمره لما تشع وتشعل ويكون فيها حراره تعطي للي معه. تمام نفس الشيء هذا يعني اللاعب لما تشوف لاعب عنده حافز وعنده تكنيك وعنده مستوى، انت كلاعب محلي نفسيا بتحاول تطور نفسك، زائد الروح العاليه اللي شفناها عند اللعيبه. فله تأثير كتير هذا يعني هالصدمة الإيجابية اللي صارت للمنتخب بدخول اللاعبين الجداد. نتمنى أنه ندعمهم ونبني عليه للمستقبل. يعني هدول المفروض يفيدونا ل7 سنين 8 سنين لقدام. فنتمنى أنه الجماهير أكيد معه، الجماهير السورية أكيد مع اللاعبين، ولكن أنا هون بدي أقول كلمة يعني المفروض أنه ننتبه لها كتير كويس، وهذا اللي أخاف منه. ما يكون في عملية تفشيل من داخل الطبقة الرياضية، اللي في بعض يعني بعض الأصوات
ما عم يعجبها هالشيء هذا، او ما عم يلائمها. ما بعرف هي ايش السبب، ما بعرف، يكون في مصالح في الموضوع. ولكن بشكل عام المنتخب قدم ولعب. نتمنى دعم المنتخب. الاداء المطلوب طبعا هو رساله للاعبين، المطلوب من المنتخب في المباراه القادمه مع ايران قدم اداء، لا تخاف، تخسر خسر ما في مشكله، نحن معك. ولكن اللي نريده ما تخسر بخوف، خسر بشجاعه، هدد، هاجم، اضغط على اللاعب الايراني، لا تتردد، العب بقوه، نفذ تعليمات المدرب. المطلوب منك بانه ما تكون تدخل بروح انه الايراني افضل مني، اللاعب الايراني افضل مني، او المنتخب الايراني تصنيفه افضل مني. انت العب كره قدم، العب كره قدم بروح، بمعنويات، بتكتيك مدرب، بذهنيه اللي عم يعطيك هي الكادر الفني. نحن مو نريد نحملكم ضغوط، نريد بس انه تلعبوا اللعب، لا يعني لا تحطون حالكم تحت اي ضغط او تحت اي ظرف تحسوا حالكم انه انتم بدكم تفقدوا فيه فنياتكم وذهنيتكم واللياقه. بالتوفيق لمنتخبنا، وشكرا يا شباب.